وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. الله. ووفيت كل نفس ما عملت ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون وجيء بالنبيين والشهداء بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وأشرقت الأرض بنور ربك ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون وَهُوَ
وسيق الذين كفروا إلى جهنم حتى وسيق الذين كفروا إلى حتى وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل
قيل وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة حتى وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى طبتم فادخلوها
وقال